وقبل ما نبدأ قصتنا هنصلي على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بنتك قصاد انك تتسجن، اختار انت عايز ايه؟ ليه بس كده يا سليم بيه؟ حرام عليك، ده انا مش وش بهدلة. خلاص، يبقى بنتك تكون عندي الليلة دي وانا هسيبك في حالك. لا يا بيه، انا تحت امرك، اعمل فيا اللي انت عايزه، لكن بنتي لا. ما هو انت برضو لو اتسجنت انا مش هسيبها في حالها وهتكون ليا برضو. طب ابوس ايدك يا سليم بيه، اكتب عليها، اهو حتى تراضي ربنا، بنتي ملهاش في سكة الحرام. موافق، هكون عندكم الليلة دي ومعايا المأذون، هكتب عليها واخدها على فيلتي وامشي. يلا امشي دلوقتي. رضوان روح وهو شايل الهم ومش عارف هيفاتح بنته ازاي، واتكلم وقال لها: رؤية يا بنتي، سليم بيه هيجي النهاردة ومعاه المأذون وهيكتب كتابه عليكي. ايه حضرتك بتقول ايه؟ اتجوز سليم؟ ازاي؟ ده مفيش حاجة حرام الا لما عملها. ازاي يطوعك قلبك يا بابا تقول كده؟ غصب عني يا بنتي، هددني يا يتجوزك يا يكون السجن ليا. ولما وافقت باللي عايز يعمله فيا قال لي برضو ان مش هيسيبك في حالك. يعني هو حطك في دماغه يا بنتي ومفيش مفر، واسلم حل ان هو يكتب عليكي بدل ما يكون فهمت يا بابا، انا موافقة. ربنا معاك يا بنتي ويعينك على اللي جاي. وعلى بالليل سليم وصل ومعاه المأذون وبجملته الشهيرة: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. سليم بص لرؤية كانت متماسكة جدا ومش خايفة منه، واستغرب قوي واتكلم وقال لها: يلا معايا على بيتك يا عروسة. سمعا وطاعا يا زوج العزيز. سليم أخدها وطلع على فيلته وطلعوا أوضتهم، واتكلم وقال لها: غريبة يعني انتي متماسكة قوي كده ومش خايفة مني، هو انتي مش عارفة انا مين ولا ايه؟ لا، عارفة انت مين وعارفك كويس قوي كمان. امال يعني مش خايفة مني؟ وهخاف منك ليه؟ هو انت بعبع اللي بيخوفوا بيه العيال الصغيرة؟ ولا تكونش ابو رجل مسلوخة؟ ابو رجل مسلوخة حتة واحدة؟ لا، ده انت اتجننتي على الاخر، ازاي تكلميني كده؟ وعايزني اكلمك ازاي؟ عايز تشوفني ودموعي على خدي ومقهورة وبترجاك انك تسيبني في حالي؟ الظاهر ان الحال اتعكس، والرجالة هي اللي بقت تقرأ روايات كتير اليومين دول. سليم كان هيرد عليها بس جاله تليفون. ايوه يا نيفين. ايوه يا بيبي، انت مش هتيجي النهاردة ولا ايه؟ سليم بص لرؤية اللي واقفة قدامه وبصاله بكل جراءة ورد وقال: لا، ازاي يا قمر؟ جايلك حالا اهو، حتى ارتاح من السحنة اللي واقفة قدامي دي. سليم خلص كلامه وسابها وخرج، ورؤية اتنهدت بسلام انه سابها في حالها، واتكلمت مع نفسها وقالت: يا رب خليك معايا يا رب، واهديه وخليه يبعد عني. وبعد فترة سليم رجع البيت وطلع لقى رؤية ماسكة المصحف وبتقرأ فيه. بصلها شوية وصرح في علاقته مع ربنا. رؤية حست بيه وصدقت وركنت المصحف على جنب، وكانت ريحة الخمور عبقت الأوضة. واتكلمت بهدوء وقالت له: اتفضل ادخل خد لك شاور، وانا مجهزة لك الحمام من بدري، وعلى ما تطلع اكون حضرت لك العشاء. وسابته ومشيت وهو واقف مذهول من تصرفاتها، بتتصرف عادي خالص معاه. وبعد ما اخد حمام واتعشى اتكلم وقال لها: اسمعي بقى يا بنت انتي، انا مش عارف انتي عاوزة توصلي لايه بالظبط معايا،
بس ما تفتكريش إنك بتصرفاتك دي هتخليني أسيبك في حالك. مم. اتفضل، قول إيه اللي مطلوب مني وأنا أنفذه. أنت جوزي أمام الله، وليك حق الطاعة عليا، ولو عايز حقوقك أنا تحت أمرك، بس هكون جسد بدون روح، لأني بكل بساطة أنا معرفكش ومفيش حاجة مشتركة بينا، وأنت بالنسبة لي راجل غريب عليا، فما تطلبش مني اللي مقدرش أديهولك. قلبي عمره ما هيكون ملكك. هو قلبي الهانم بقى ملك مين إن شاء الله؟ قلبي ملك ربنا ومش ملك حد. وعن إذنك أنا عايزة أنام، تصبح على خير، ولا حضرتك تؤمر بحاجة تانية؟ سليم كان واقف قدامها وكان فاضله شوية ويطلع نار زي التنين، بس لقى نفسه بيسيبها وبيمشي. لكن بعد شوية فضوله خلاه يرجع تاني ويبص عليها من خرم الباب، ولقاها خدت المصلية وقعدت تصلي، وسمعها وهي بتقول: يا رب ماليش غيرك، وانت وحدك اللي عالم بحالي، اهديه يا رب واصلح له حاله وارضى عنه وراضيه يا رب. سليم اتصدم من تصرفاتها دي، بتدعيله وخصوصا بعد ما اتجوزها غصب وبيعملها وحش. دخل اوضته وهو عمال يقارن بينها وبين البنات اللي عرفهم طول حياته، واتكلم وقال: في ايه يا سليم؟ هي هتشقلب حالك ولا ايه؟ لا اعقل كده. وتاني يوم الصبح سليم لبس وراح على اوضتها وفتح الباب، ومن غير ما يخبط ولقاها واقفة وكانت لسه خارجة من الحمام ولسه ما لبستش. ورؤية أول ما شافته جريت تاني على الحمام علشان تستخبى، وهو كان واقف مصدوم، أول مرة يشوفها بشعرها، وأول مرة يشوف بنت بتتكسف وبتداري نفسها منه بالرغم من إنه جوزها. وراح على باب الحمام واتكلم وقال لها: رؤية، انت جريتي ليه؟ ما تطلعي. اطلع ازاي بس وانا كده؟ وبعدين مش مفروض تخبط قبل ما تدخل؟ والله ده بيتي وانت مراتي، وادخل المكان اللي انا عايزه وقت ما انا عايز، وعادي لو شفتك كده، ده انا جوزك. انت انت قليل الادب على فكرة، وممكن بقى اذا سمحت تسيب الاوضة علشان اعرف البس، او تناولني هدومي. كده مش حلو، انا اللي هسيب الاوضة ولا هديكي هدومك، واتي قاعدة اهو، وخليكي بقى قاعدة في الحمام لما تخوخي. يعني يرضيك افضل هنا واخد برد واموت؟ طب كويس برضو، هموت وارتاح منك. بعد الشر عليكي، اوعي تجيبي سيرة الموت دي تاني على لسانك، فاهمة؟ سليم اتكلم بانفعال ومن غير ما يشعر، بس حس فعلا ان هو خاف عليها وخاف من فقدانها، وشعر بالندم على انفعاله ده، واخد بعضه ومشي. وهي سمعت خطوات رجليه بعدت عن الباب، فاخدت الامان وطلعت من الحمام ولبست هدومها. وبعد فترة الدادة خبطت عليها واتكلمت وقالت لها: دي شنط ملابس بعتها لك سليم بيه. متشكرة أوي، حطيها عندك وتفضلي انتي. وبعد ما نزلت الخدامة، رؤية كان عندها فضول تشوف الملابس دي شكلها ايه، واتفاجئت ان كلها لانجري ولبس هي تتكسف تلبسه قدامه. وقالت مع نفسها: قليل الأدب، ازاي يتجرأ ويبعت ملابس بالشكل الجريء ده؟ وبعدين ايه ده؟ صحيح ده انا نسيت ان هو جوزي. هو جوزي، بس هيفضل جوزي على الورق بس لحد ما يتصلح حاله. وشوية دخلت أخته سمية وكانت فاكراه في الأوضة، واتفاجئت برؤية وقالت لها: ايه ده؟ انتي مين؟ انتي اللي مين؟ وازاي تدخلي كده ومن غير ما تخبطي؟ والله ده بيتي وانا داخلة أوضة أخويا، إنما انتي بقى اللي مين؟ أخوكي؟ هو المغرور في نفسه ده يبقى أخوكي؟ طيب يا ستي حقك عليا، أنا بقى أبقى مراته. إيه؟ مراته؟ هو سليم اتجوز؟
واتجوز من غير ما يقولي؟ واتجوزك امتى وازاي؟ ده انت لازم تحكي لي على كل حاجة. وقعدت رؤية تحكي لسمية على كل حاجة، وسمية اتكلمت وقالت لها: على فكرة أخويا سليم جواه طيب قوي، بس هو ما بيحبش يظهر ده، وانتي لو جدع تعرفي تكسبيه وتطلعي الحلو اللي جواه. أنا حبيتك قوي على فكرة، ويا ريت لو نبقى أصحاب. وأنا كمان حبيتك قوي. طيب حس كده بقى. فأنا كنت جاية وجايباله معايا شوكولاتات وجاتوه علشان ناكلها سوا، وبما إن هو مش موجود فالغايب ملوش نايب، وتعالي ناكل سوا. لا، شوكولاتة وجاتوه ايه؟ انا عندي حساسية وما ينفعش اكل الحاجات دي. علشان خاطري حتة صغيرة، انا ما بحبش اكل لوحدي. وبعد الحاح منها قعدوا ياكلوا الاتنين وسرحوا في الاكل وهم بيرغوا. وبعدين سمية سابتها وراحت على اوضتها. وبعد كام ساعة وبدأت رؤية تهرش في جسمها كله زي الجربانة، وظهر على جسمها معالم الحساسية، واتكلمت وقالت: منك لله يا سمية، منك لله انت واخوك المغرور، الظاهر كده انكم ناويين تجيبوا اجلي. ودخلت الحمام تاخد شاور علشان تهدي جسمها، لكن برضو مفيش فايدة، جسمها قايد نار عليها ومش طايقة اي ملابس تلبسها. واتفاجئت بسليم بيفتح الباب عليها، واتفاجئ من منظرها ده، واتكلم وقال لها: ايه ده؟ مالك؟ في ايه؟ وايه اللي عمل فيكي كده؟ واختك سمية منها لله اكلتني شوكولاتة وانا ممنوعة منها. طيب واكلتي ليه لما ممنوعة منها يا طفصة؟ مو انا بصراحة بحب الشوكولاتة وما قدرتش اقاوم، وهي عمالة تلغ فيها قدامي. تلغ؟ يا ساتر يا رب، دي زمانها ماتت. وبعدين انت ايه اللي جابك بدري النهاردة؟ ما انت كل يوم بترجع وش الفجر، اشمعنى النهاردة يعني؟ على حظي السيء مثلا؟ يعني هو لما جوزك يلتزم ويبعد عن السلوك السيء يبقى حظك وحش وتزعلي؟ وبعدين سيبك مني، ليكي علاج تاخديه علشان يهدي جسمك ده. فيه، بس للأسف ما جبتهوش معايا. طب قوليلي اسمه ايه وانا هنزل اجيبهولك حالا. لا لا، متشكرة، مش عايزة منك حاجة، وتفضل بقى اطلع برا. بلاش غلبة كتير، بدل ما اشيلك هلا بيلا واخدك اديكي دش ساقع بنفسي. لا، وعلى ايه؟ قلبك طيب. وقالت له على اسم العلاج. ده ايه ده؟ ده كبسولات ولا شراب؟ لا ده ولا ده، ده كريم دهان. كريم دهان؟ حلو قوي، فريرة، هجيبه واجي علشان ادهلك جسمك بنفسي. انت قليل الادب على فكرة. مش هرد عليكي دلوقتي، لما ارجع هرد عليكي يا حرم المصون. واخد بعضه وراح يجيب لها العلاج. وهي قالت: هو الراجل ده عايز ايه بالظبط؟ لا، ما بدهاش بقى، انا هروح اصحي سمية تلحقني من المصيبة اللي ورطتني فيها دي. منك لله يا سمية، منك لله، اشوف فيك يوم انتي واخوكي. لا، يوم واحد مش كفاية، خليهم يومين. وراحت رؤية على أوضة سمية علشان تصحيها. انتي يا هانم قومي يا اختي، قومي شوفي المصيبة اللي انا فيها بسببك. سمية يا سمية، اصحي يا سمية، الله يخرب بيتك. في ايه يا بت؟ بتصحيني ليه؟ ده انا ما صدقت نمت. قومي يا اختي، انا الحساسية قامت عليا بسببك، واخوكي راح يجيب لي الكريم بنفسه ومستحلف لي لا يدهن لي هو. وماله ما يدهن لك؟ وفيها ايه يعني؟ هو مش جوزك؟ لا مش جوزي، ده جوزي على الورق بس. طب كويس قوي، اديكي بتقوليها، يعني جوزك على الورق مش انا اللي جوزك. روحي بقى يا رؤية، الله لا يسيئك. روحي يا رؤية، روحي وسيبينا نام بدل ما سليم يولع فينا كلنا. وسابتها سمية ورجعت للنوم تاني. روحي يا شيخة، ربنا عالظالم، إلهي تحلمي بكوابيس
تجيب أجلك. وخرجت رؤية وسابتها وراحت على أوضتها، ولقيت سليم قاعد ومستنيها. كنتي فين يا رؤية؟ كنت بتصحي أختي علشان تخلصك مني، مش كده؟ هي العيلة دي لابسها جن ومتسلطة عليا؟ من سكات يا رؤية، ومش عايز كلام كتير، اطلعي على السرير عشان ادهن لك جسمك. ما هو انا خلاص خفيت، وحياة امك خلصت يا رؤية، بدل ما خلاص ربنا ينتقم لي منكم. وفضل سليم يعالج لها الحساسية، وكانت رؤية في قمة خجلها منه، لكن كانت مستغربة حنيته وخوفه عليها. والغريبة انه ما طلبهاش غصب عنها، وسابها على راحتها لحد ما تاخد عليه ويعرف يكسب قلبها، وتكون علاقتهم الزوجية برضاها ومتقبلاها. ومرت الأيام، وسليم ورؤية كانوا بيفهموا بعض أكتر، وكل واحد فيهم بيغير التاني بس للأحسن وبطريقته هو. وفي يوم سمية دخلت على رؤية وقالت لها: أنا جهزت كل حاجة وكله تحت السيطرة. وطبعا هو مع دوامة الشغل مش فاكر النهاردة عيد ميلاده، وانتي بقى يا سوسة قمتي بالواجب ده وطلعتيها في دماغي ان انا فاجئه باحتفال لي انا وهو بس. اسيبك بقى تجهزي يا مزة، وشدي حيلك بقى، عايزة ابقى عامة للنونو الصغير يملى علينا البيت ويقرفنا في عيشتنا. ماشي يا ام لسان طويل، اتطرقي بقى، اتطرقي، هي دي اخرتها. ماشي زي بعضه، خلينا نعمل الخير وارميه البحر. وبعد فترة رجع سليم واتفاجأ بالجو الرومانسي اللي عامله له رؤية، واتكلم وقال لها: ايه الرضا ده كله؟ خير، اللهم اجعله خير. ايه ده يا سلمتي؟ هو انت قايم من كابوس؟ لا مش كابوس، ده حلم جميل وخايف اصحى منه. لا ده مش حلم، ده واقع وحقيقة، وانا بين ايديك يا سليم، والنهاردة عيد ميلادك، كل سنة وانت طيب. ايه ده؟ تصدقي كنت ناسيه خالص. وانتي طيبة يا حبيبتي، بس مادام فيها تورتاية وشوكولاتاية يبقى هدهنلك. انت قليل الأدب على فكرة. وهنا سليم ورؤية بقوا زوجين رسمي، وهي دي نهاية قصتي. ولو عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير للفيديو، وهستنى رأيكم أسفل الفيديو في الكومنتات. وإلى اللقاء في قصة أخرى إن شاء الله. دمتم دائما وأبدا بكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.